عليكم. حسن كنتاما، رئيس تنسيقية المجتمع المدني تاع الدستور بعمل ديال كنان. انا جيت قبيلة بغينا ندير واحد الاضافة بالنسبة للمعرض. عندي حدايا بانه الشريك ديالي سي طيب، هو مسؤول ديال الشركة اللي نظمت معايا المعرض ديال الحي المحمدي، وبغيت حتى هو باش يدير واحد الكلمة باش يعرفوا الناس صراحة اللي تعاون معنا في هذا، اللي تعاون مع المجتمع المدني في هذه المسالة. صراحة تنهنيوه. السلام عليكم، العريبي الطيب، مسؤول على شركة المنظمة للمغرب أو مهرجان الحي المحمدي. حنا لما اقترح علينا باش نشاركوا في هذه التظاهرة واستجبنا بسرعة، لأن كل ما يتعلق بتنمية المنطقة والمجتمع المدني يهمنا ويهمنا كثيرا، وكنتمناو يكون النجاح في الدورة الأولى ديال هذا المهرجان. والسلام. ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا على الدعوة الكريمة اللي تفضلت لنا بها التنسيقية المجتمع المدني وتفعيل الدستور. الله يجازيهم بخير اللي قربوا منا هذا المعرض هذا وجانا وسط المدينة اللي هي مدينة أكادير الكبرى. الحمد لله على هذه الدعوة الكريمة، الله يجازيهم بخير والله يجازي بخير التنسيقية ديال المجتمع المدني اللي فتحت لنا هذه الأبواب باش نعرضوا المنتوجات ديالنا. وكتشوفوا بأن المنتوجات هنايا حنا كننتجوا المنتوجات الطبيعية اللي هي تتدل على produits cosmétiques، على أعشاب طبية وعطرية، الزيوت الطبيعية وزيوت التجميلية والكريمات ديال التجميل. فكنشكروا التنسيقية ديال المجتمع المدني تفعيل الدستور على هذا المعرض الجيد والرواق كبير ما شاء الله، وتنتمناو ليه الاستمرارية ان شاء الله، وتنتمناو ليه الدوام على شلال السنوات ان شاء الله المقبلة. وحنا راه حنا حاسين به بان كاين نجاح الحمد لله وكاين عطاء كبير، فما شاء الله على التنسيقيه، وتنتمناو لها المزيد الاستمرارية والتقدم والعطاء. وشكرا جزيلا. من حسن كنتاما، رئيس تنسيقية المجتمع المدني تاع الدستور بعمالة أكادير إداوتنان. اليوم اللي درنا التنسيقية اللي فكرات دارت الدورة الأولى لمهرجان المغرتيويزي بمدينة أكادير اللي نظمته تنسيقية المجتمع المدني. هذا المبكر، مهرجان المبكر اللي هو في عدة أنشطة. عندنا حملة النظافة، جداريات في عدة جدارات في مدينة أكادير. عندنا المعرض اللي تنتواجدوا فيه الآن، كما تشوفوا العدد ديال الناس اللي هذا المعرض اللي جا في منطقة ديال الحي المحمدي، المنطقة اللي بعيدة على الشاطئ، وكاين الإقبال بالنسبة للمواطنين. كما تشوفوا دابا ورايا المعرض اللي فيه عدة، اللي فيه 190 رواق وفيه 40 رواق ديال الجمعيات والتعاونيات بالمجان. هاد التعاونيات اللي كاينين من الجهة. جهة سوس ماسة. كما تتشوفوا وعندنا سهره اليوم اللي فيها سهره امغران. كل نهار عندنا سهره، كل يوم كل يوم. وعرفتوا الابتداء اليوم شوف تبارك الله كاين الناس تتسناو، العدد ديال الناس اللي كاينين تحت. وكاين من بعد كاين في هذا المهرجان كاين فيه احتفال بعيد الشباب اللي فيه غيكون فيه واحد ال défilé وغيكون فيه واحد اكبر حلوة للاحتفال بعيد الشباب. عندنا واحد المعرض ديال الزي التقليدي اللي غيكون في الشاطئ ديال المدينة ديال، وعده ندوات اللي عندنا ان شاء الله في الغرفه. تنتمناو جميع الزوار ديال مدينة اكادير يجيو يحضروا معنا في هذا المعرض كلشي. وتنشكر جميع الناس اللي ساهموا معنا كلشي، لا من الولايه، من المجلس البلدي، لا من جميع الشركاء، الغرف، كلشي، جميع وجنود الخفاء. تنشكر جميع وتنشكر الصحافه. صراحة هذه أول مشاركة لي في المعرض. الحمد لله كاين إقبال. مرحبا بك كما جرت العادة. لكن داكشي يسر الله تعالى. وتحية خالصة لجميع السلطات. وماشي هذا أول حاجة جمعية يعني الأمر. وإلى كل من ساهم من قريب أو من بعيد على إنشاء هذه التظاهرات. جماعي درنا واحد من هنا نحييكم ونبعث إليكم مجموعة من النقاط.